السلام عليكم، السلام عليكم البنات. راني toujours في Palais d'Or، هو لتحت على ال rez-de-chaussée، ماعين روعة. Mais les prix راكو عارفين Palais d'Or. كيما هذا la série، il fait 2 millions 490. هادي شابة تاني، شابة. Le prix تاعها شحال؟ ما دايرينه. شابة. هادو Tefal، هادو Tefal شابة، 249 mille. كاين هادو les prix شويه حاميين par rapport وين شفت la dernière fois. انا درت جوله غير باش نعطيكم la différence تاع الاسعار. انا راهم يبانو لي les prix un peu chers، كاينه différence كبيره. C'est vrai، عندك le choix، mais trop cher. هادي 700 هاد الحية شابة. هادو اللي شداهم تاع la dernière fois، هاد بازار، c'est 1000، c'est 1600، وهادي 6000 presque 70. شوف هادي 700، presque 500 هادي. هادي تندير مرقة حليب ولا حاجة، شوفي، 1,1 مليون. كل وحدة و le prix تاعها. كلش فيه. باش انا عندي كيما هاد اختها. شابين، فيه الجوع. بصح هادي شحال دايرها le prix وحدها؟ 559. شريتها 250 العام اللي فات. جوع جوع غاية ياك. عندي اختها، شريتها 250 العام اللي فات، double تاع les prix، كلشي زاد. كي شابه هادي تاعي، مقلاة صغيرة، هادي 250، السعر تاعها 220. ها هي مقلاة تاعها تاني، شتيهم؟ هاد ال série، ها هي المقلاة تاعها. هادو صغيرة. المقلاة تاعهم هاي لا كبيرة، ها راه كبيرة كاع اللي عليها. شحال؟ 389، وهادي 359، وهادي 329، هادي 20، وهادي بالك 30. بصح تي ديتي noir، كملي noir، ديتي noir، كملي noir. هاي الصغيرة تاعك noir، شوف. راني شابة، بعدين نبدل الموديل. شابة هاديك، ديها لاصقين فيها كاع. ها؟ granit، granit شابة. بغيتي تدي هذاك الموديل تبدلي، معليش. انا نقول لك نعول ندي 30. هادو تاني شابين. كاينه المقله تاعها غرانيت، هاي شابه. هادو بلايع وحدهم. هادي هادي اللي قلت لك عليها، هادي تاع spécialement. انا عندي كيما هكا فيها الصفايه تاعها وبلعتها. الصفايه ماشي صغيره. لا، normal، هاي من بعد تعاود تنديرها. انا شدي تشوفي نحيها، تقليها هكا، راها تقلي، بعد طلعي هذه، ديها ليشان، هذه هي تاعها، بعد طلعي. ندي طواجن، ندي. بسم الله. لا، رديهم، عاود رديهم derrière. انا عندي كيما هذه، عرفتيني، عندي كيما هذه، طيرت بها une fois وقيلا ما غلقتهاش ملي طرد. قلت لك السما مزيدش عاود طيبت فيها، والله كارثه. لا، مليحه، بصح انا شغل في العفسة تعلق فيه ما خصك. 909. هابا 9900. 909. هادو ملاح، بصح الاخرى هذيك العفسة كون ما ديريهاش نيشان، هذه هنا كون هادو ما يدخلوش نيشان وتبلعي، parce que فيها هذه هكا، ايوا فيها هذيك البلاعة الدايره. شدي تشوفي، ها شوف صافي هنا. كنت كاميرا. واه، هي هنا كون ما تبلعش، ياك تشوفي ال vide، هي دير dégât. هذه غادي نديرها في الفيديو. Normal، بعد الموسيقى. الموديل تاع شباب راني تشوفي noir، ال rouge. هذه بانت لي خير. كيف؟ هذه شابه. شابه هذه. ها les cocottes راهم على الانواع حنايا، بغيتي normal، بغيتي شابه هذه في ال noir. هذه تاني 1400. فما presque عندها سلعة كيما في بازار، mais les prix قلت لك un peu شوية زيادة، شوية حامل، باش يكون عندكم اختيار وين تشرو. شابة هذه. حتى هادو شاف شابين، حتى هادو. ندي هاك. وراه. ندي كيما هكا. سيري. هكا هكا، وحده من هكا ليش تما. نشوف غير ال couleur تاعهم كاين. بصح دي المقله تاعهم، ها ماشي درك، ها والله ما عارف، نظن هي تشلا. انا عندي وحده في ال gris كاع la couleur تاعها. لا، ال rose تاعهم. Bon، تالمو بزاف صوالح كاينين شابين. نعطيكم تاني ندي هنا منا، كلشي شباب ما شاء الله. كيما هذا، هذا شباب. 35500. كاين هادو ما شابين، هادو كيما تاع شوميسه شابين، راها شوميسه من طيب تحط هادو. كاين هادو في ال noir 6900. كاين هذا الشباب، بصح هذا الزاج تاع رقيق بزاف. هذا شباب تاع joli 39000. كاين هادو تاع les couleurs. كاين هادو ولا grand format. كلشي يشبه ما شاء الله. Les plats. كاين بوراك ولا رمضان. هادو تاني شابين، هادو ثاني c'est très joli، كيفوهم بوراك الصالون. هادو تاني هادو يديرو 3000. C'est qui la pichon? C'est qui le pichon? Sérieux? Sérieux, maman, ما بغيتش تسمع لكم. Non. Tamam. هادو تاني شابين porte-gâteau. Maintenant tout ce qui est bois. Quel est le modèle? Je vais voir dans le plat. 129 000. أنا تاني 189 000. هادو en bois شابين. هادو les deux 229 000. شابين روعة. هذيك هكا en quatre، هادي 269 000، هادي 4 259 000. صاحبتي عاودت ضاعت، ماشي ضاعت، هي راها باغي تشري، راها تحوس. جبتكم جيت les thermos، هذا 850. شو هذاك شوية تاع كل يوم. voilà ما شاء الله شباب، هذا شحال يدير؟ 300 000. هذا تاني inox 300 000. هذا باينه بلي كاردي الحمال. رمضان هذا مليح، طيب قهوتك توفريه. راني درت لكم جولة خفيفة متتبعي، ما تنسوش تدعموني في قناتي. المرة القادمة ان شاء الله تكون زيارة في مكان آخر ان شاء الله. السلام عليكم.